السلام عليكم. عملنا مع بعض قبل كده عرق اللحمة الكداب، عجب كتير منكم. كتير بعت لي يطلب مني طريقة عرق اللحمة، وبما ان هو من اجمل وصفات العيد النهاردة هنعمله عرق اللحمة البارد بطريقة حلوة جدا. كمان هنعمل الجريفي اللي بيتحط عليه صوص كده بيبقى طعمه تحفة، زي اللي بيتقدم لنا في المطاعم. هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة، هتحبيه وهتجربيه وبإذن الله هيعجبك ويعجب الولاد. ويا ريت ما تنسيش لو عجبتك وصفة النهاردة ما تنسيش اللايك والشير وتعليق لو بحرف يرفع الفيديو ويوصل لأكبر عدد ويستفيد. ويلا نبدأ ونشوف عملت ايه. انا كان معايا عرق لحمة تربيانكو، جبته فتحته كده من كل ناحية، شلت الدهن على قد ما اقدر. انا اتعمدت ان انا اجيبه زي ما بنطلعه على طول من الذبيحة، يعني مش جاهز من الجزار. بما اننا في العيد هوريك ازاي تربطيه. فتحته من كل ناحية. تحطي بقى في الفتحات دي ممكن تحطي فصوص كده من الثوم، او هتحطي فلفل حصى، فلفل اسود حصى وروزماري، بس انا ما كانش عندي روزماري فريش هعوضه. زي ما انت شفتي كده التربيطه بتاعته. بعمل عقده الاول وباجي عند النص بثبتها، وبعد كده ادخل منها الخيط واخد 3 كده بالطول او 4. بعد كده ببتدي الف بالعرض الطريقه زي ما انت شايفه. حاولت اوضحها لك. بتلفي على ايدك دايره كده وتعدي منها العرق للنص وبربط، وبعد كده ببتدي ألف عليه بمسافات متقاربة عشان كله يطلع حجم واحد، مش حتة تخينة وحتة رفيعة. وحتى لو الخيط خلص منك عادي جدا ممكن تلضميه وتكملي لف زي ما شفتي. اخره كده باجي اربطه من ورا كده وبقطع عادي كأنك بتربطي خيط عادي جدا. اداني نفس الشكل اللي بتشتريه من الجزار او الجاهز. بعد كده بقى هبتدي اتبله بتتبيله بسيطه وسهله جدا. معايا على كل جنب كده حوالي ربع معلقه او رشه من الملح والفلفل والبابريكا والثوم البودره، وبدعكه كويس جدا. بصي باجي على كل ناحيه ارش عليه نفس البهارات اللي قلتلك عليها، ملح وفلفل ثوم بودره بابريكا مدخنه. بس كده في الاخر، لاني انا ما حطيتش جواه روزماري فريش، حطيت له رشه كده من الروز الماري والزعتر ودعكته بيه كويس جدا، وهتسيبيه ساعه يتبل. بعد كده في صينيه او طاسه على قد حجمه جبت معلقه كده من السمنه او الزبده. حطيت كمان معلقه برضو من اللية، ودي اختياري بس لكن بتديله طعم حلو. ابتديت بقى ان انا